مرات تتمنى ان معك نظارة شمسية اذا جيت ذاكر من عبادك بالليل، بس اول ما تضطر تشوف اي شيء عليه وانت بالشمس تتمنى ان معك نظارة قراية. الحلو بجهاز اونكس الجديد انه يحل المشكلتين مرة واحدة، مع ان كل مشكلة عكس الثانية. لي الحين حوالي شهر استعمل ذا الجهاز والصراحة مرة عجبني. خلني اوريك اول شيء كيف يشتغل، بعدين نمر على مزايا وعيوب اللي لاحظتها من الاستعمال، بعدين اخر شيء نتكلم اذا انصحك تشتريه. جهاز اونكس الجديد يستعمل تقنية شاشات لها فترة طويلة منتشرة اللي هي الاي انك. تقنية الاي انك موجودة من السبعينات، بس ما انتشرت الا بعدها بسنوات لما نزلت اجهزة زي الكندل والكوبو، واليوم تقدر تلاقي آلاف الأجهزة تستعمل هذه التقنية، لكن أول مرة توصل بهذا الحجم وبهذه المواصفات. بدل ما الشاشة تطلع نور من وراء والنور هذا يمر بطبقة ألوان لما يوصل لعيونك زي أغلب شاشات اليوم، هذه الشاشة تحرك الحبر في طبقة الشاشة عشان تكون لك الصورة المطلوبة. النتيجة أنك ما تحتاج نور عشان تشوف هذه الشاشة. طيب أنا وش استفدت الحين؟ أولاً البطارية صارت تحتسب بالأسابيع مو بالساعات، بلا شاحن بلا خرابيط، تقدر يا رجال تسافر سفرة قصيرة إذا تبي بدون ما تاخذ شاحنك معك. بعدين بما أن الشاشة تحرك حبر فالنتيجة أن المنظر كأنك قاعد تشوف كتاب، حتى الوضوح يزيد لما تكون تحت الشمس عكس الشاشات العادية. خاصة الحين بما أن الجو قاعد يتحسن عندنا، جهاز أونكس خيار جبار إذا ودك تكي برا وتقرأ. بعدين لما يجي وقت الليل وما يكون في إنارة كافية، جهاز اونكس نفسه يطلع نور، بس مو بزي اضاءة الشاشات العادية. هذيك الاضاءة النور يخش في عينك على طول. في تقنية الاي انك النور يجي من الجنب، بعدين يجي على الشاشة وبعدين يجي على عينك. يعني كيف؟ يعني كأنك جبت كتاب وقعدت تقرأ في الليل، تشغل نور وراك، نفس الفكرة بالضبط. ثواني بس. الفرق ان الانارة كذا ما تتعب العين زي الانارة الخلفية او الباك لايت. الإنارة الخلفية تتعب العين وتسبب حالة اسمها آي سترين، عيونك تبدأ تنشف، يمكن تصير تحكك ويصير فيها ألم، يجيك صداع وصعوبة في التركيز. شاشات الإي إنك تقلل كل هذه الأعراض. زائد الإنارة الخلفية تسبب مشاكل في النوم وفي درجات الميلاتونين في الجسم، زائد أنها ممكن تضر الخلايا اللي في العين، خاصة الإضاءة الزرقاء. هذه كلها مشاكل تحلها تقنية الإي إنك. يعني زبدة الموضوع أنه يمديك تقرأ ساعات طويلة براحتك وعيونك تتشكرك. طب وش اللي يميزه عن المنافسة؟ أشهر إي ريدر بدون منازع هو الكندل، لكن الإشكال إن أغلب الكتب اللي عليه إنجليزية والكتب العربية قليلة. زيد على كذا إنه ما يمديك تكتب عليه، يعني الجهاز صار بس للقراية وما ينفع للملاحظات. في جهاز الريماركبل وهو مشابه أكثر صراحة للأونكس، لكن إشكاله إنه ما في إنارة، يعني إذا جاء الليل لازم تقرأ زي كذا. بعدين أغلى وما في شاحن السعودية. طيب ليش مع كل هذه المزايا الجهاز ما انتشر بين الناس؟ يمكن لاحظتوا أول عيب في اللقطات اللي قاعد تصورها الجهاز. تقنية الإي إنك توها توصل إلى الدرجة اللي تقدر تطلع فيها ألوان، لكن إلى الآن ما لقيت جهاز بسعر مناسب يقدم هذه التقنية، فمتكين على الأبيض والأسود. عشان كذا أي شيء غير قراءة الكتب أو كتابة الملاحظات يمكن ما يكون مناسب على جهاز أونكس. ثانيا تقنية الإي إنك مو مناسبة أبدا للبرامج والمحتويات اللي فيها حركة كثير، فاليوتيوب مثلا تجربة زبالة على هذا الجهاز. بالنسبة لي أكون معك صريح، عدم وجود هذه الأشياء يخليني أقدر أركز على القراية. أما على الآيباد أول ما تطفش يمديك تفتح اليوتيوب وتضيع ساعة أو ساعتين وأنت مرتاح. شوف، جهاز أونكس في تقنية حلوة ومزايا مفيدة، بس عيوب شاشات الإي إنك لسه موجودة في هذا الجيل. بسعره الحالي ما أقدر أنصح الأغلبية يشتروه، إلا إذا كنت تقرأ كثير، تكتب ملاحظات كثير، أو عيونك تتعب بسرعة. الآيباد يفيدك أكثر بمراحل، لكن الخبر صار إن تقنية إنك قاعد تتطور بسرعة. تو ينزل جهاز إنك بألوان والأسعار قاعد ترخص، فممكن تكون الأجهزة اللي زي كذا في متناول أيادي ناس أكثر في المستقبل القريب. هذه كانت تجربتي مع جهاز أونكس الجديد، أتمنى أنكم استفدتوا شيء منها. اللي عنده أي سؤال يحطه في التعليقات، وفي أمان الله.